ويا خويتي viva البرم، يا حي عليا نموت على البرم. شكون اللي كيفي تموت على البرم؟ انا نشوفها البرمة واللي بعدها كلها زايد. صح نموت على هاك الماكلة الخفيفة وال fast food، بصح ماشي كيما البرم. شوفوا لي العصبانه و surtout التقليدي، تقليدي viva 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 التقليدي الجزائري. كما شفتوا معايا العصبانه ما شاء الله، جيت اليوم باش نوري لكم الطريقة تاعها وكيفاه نديرها على طريقتي وتجي بنينه بنينه عسل. هنا واش جيت درت البنات، قطعت الكرشه تاعي كيما الوساده، غير هي صغيرة، مربعات مربعات، وكاين هكا اللي تكون كي شغل هكا شوية مدورة، نخليها كيما راها باش من بعد نخيط غير من جهة واحدة. وجيت هنا خيطها كامل، غير نخلي فتحه واحدة برك، خليها حبوباتي فتحه واحدة باش نحشي بها العصبانه من بعد. انا واش تنيت ليلاتكم وفحله وهكا الله الله، كي كاين ولادي يقروا جيت نظفتها مليح مليح كيما نعرف تنظيف الكرشه انا، وما نحبش نغالي الكرشه، ننظفها تنظيفه الله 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 عليها باش تبقى هذاك ال goût تاع الكرشه بنينه، ونجي نخدم بها. وما نحبش نغاليها كما قلت لكم، وما نحبش نسلخها هذاك الفوقاني. كاينه ناس تسلخها، mais انا تبان لي كي تسلخيها راح تاكلي غير الكاوتشو، البنه في هذيك الحروشيه تاع الكرشه اللي جاية من الفوق. كيما شفتوا معايا نكملها كنخيطها، نخلي غير فتحه صغيرة باش من بعد غير لهليه نغلق الكرشه تاعي بعد ما نحشيها. شوفوا لي هذه جاية مدورة من جهة، جاي شغل نخيط غير على جهة ونخلي جهة مفتوحة هكا. المهم تسلكي راسك في قصان الكرشه هذه مفتوحة جهتين، نخيط كيلو ساده ونخلي غير فتحه واحدة هكاك. واش جيت انا درت ماي معاها هذيك الدواره المصارين والحوايج نتاعها، قرضتهم قرض صغار شوية، خليته تاع البكبوكه ما قرضتوش صغير ياسر، درت حسابي. وشوية جيت درته هنايا مع الروز اللي طاب، وكنت شللته مليح مليح مليح، نحيت له هذاك النشا ويكون يطيب، تبقى عليه كيما نقولوا 10% على الطياب برك. وجيت البنات درت ليه هذاك المصارن اللي كنت قصيتهم حبوباتي، شوية زيت هكا باش يجي الرز داخل العصبانه كل كعبه وحدها، وشوية فاحت، شوية دبشه قرطتها وحطيتها معاهم، وشوية ملح اكيد تملحي قسمه تتملح ليك الحشوه تاعك. نخلط كلش مع بعضها انا حبوباتي. اللي حبت دير لها زيت طرف طماطم ديرو وتخلطو معاهم، نخلط حتى يتخلط هذاك الروز مع هذيك المصارين والدواره اللي قطعتها كما قلت لكم رقيقه، يعطيني هذا الشكل وهذا المنظر. هنا درت راس الحانوت والكمونه البنات، ما تنسوش الكمون، هي بنتها بالكمون. نجي دركا باش نحشيهم. هاي وين الفتحة اللي خليتها حبوباتي نحشي منها، هي نحشيها بالروز مليح. شوفوا انا هنا درت الحجم تاعهم هكا شوية كبير، نشتي نحبها حجم كبير هكا باش كل واحد فينا درتها عشاء، كل واحد فينا ياكل هكا يتعشى بصحته. اللي حبت تصغرها ديرها يعني حبيت صغار صغار معليش لما لا. وهنا انا نحب الكرشه على برا باش تشرب هذيك la sauce وتجي بنينه تسخف. كاينه ناس تحشي العكس، تقلبها وتحشي العكس، تكون الكرشه هذيك الحروشيه نتاع الكرشه لداخل. نحبها على برا هكا حبوباتي تجيني بنينه عسل تشهي، تشهيتكم في الجنة ان شاء الله. كاملنا نحشيهم كامل ونحشيهم مليح، ومن بعد نعاود نقفل نخيطهم. بعد ما نحشاها كامل مليح كيما راه تشوفوا فيها هنايا، نخيطهم مع حبوباتي، نعاود نقفلهم هكا بالخيط الابره والخيط normal. من بعد هذيك الابره والخيط كي تقولي يعني الناس ما باليش اللي ما تعرفهاش تقول كيفاش، ومن بعد تنحيهم وتوكلي normal. خيطها بالابره والخيط عادي، نغسل يدي نخيطهم ونرجع لكم. هنا درت la sauce كيما نعرفوا نديروا la sauce ناس الكل، زيت، بصل، فحيت، سنة ثوم، شوية كمون، قلنا توقف على الكمون ما تكثريش باش ما تجيكش مرة، طماطم قليتهم كامل، ما درتش اللحم خاطر راح نحط فيهم العصبانات هما بيدهم اللحم. طماطم قليتهم ومرقته، وبعد كي تغيلا الماء حطيت فيهم العصبانات نتاعي، رافقتهم بشوية روز طيبته على الطريقة اللي درتها لكم في الفيديو السابق حبوباتي. درك نحط لكم الرابط نتاعها في التعليقات، طريقه تاع الروز اللي يطيب لك كل كعبه وحدها. شوفوا لي العصبانه ما بنها وما لذها ولا ما اجملها، ولا انا قلت لكم المهم نموت على البرم، نموت على هذيك الماكلة هكا الحرة، الله الله على البرمة. حتى كي ديرها راجلك يقول لك انت عينيا وانت نورتي وانت دنيتي وانت كل شيء. شفتي تعودي تقول له اللي تقولي هيلو على الظالين مين، اللي تقولي هيلو مشت هكا كي تعمري له فيتو. كاين رجال تموت على الماكلة هكا تحكمها كي تنوعي له وتصنفي له الماكلة. المهم حبوبتي كي توصلوا هنا ما تنسوش الاشتراك، واللي مشتركة ما تنسيش حبوبتي ديري لي هذاك ال j'aime الحلو، commentaire حلو من يدياتك هكاك. الله الله حبوبتي. وشوفوا لي كيفاه كي قسمت العصبانه تاعي، كيفاه سخونة، كيفاه هذاك الرز داخلها طايب، اللحم اللي خلطته مع الرز طايب، البنه ما نحكي لكمش البنه حتى تجربوها حبوباتي. شوفوا لي هنا هاني قسمتها لكم الرز على كعبه وماهوش معجن، كل حبه وحدها مفتت، خاطر هذاك الزيت اللي درتو فيه مع الروز يخليها كل حبه وحدها. شوفوا لي هاي بنتي هنا تكسب لكم في الكعبة تاعها. شوفوا لي ربي يحفظها ان شاء الله. شوفوا لي الروز كيفاه جاي من الداخل، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله، شهيتكم في الجنة حبوباتي. جربوها وردوا لي بالاخبار. هاي توري لكم بنتي وما شاء الله عليها حفظت ال système كيفاش تاع الفيديوهات وتاع القناة. المهم حبوباتي كيما وصيتكم يا.